السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم في قناتكم قناة فضاء الخياطة والتفصيل. مرحبا بكم من جديد وبأحبائي الجدد، ضيوفي الجدد. عندنا اليوم تفصيل تكشيطة la taille 46. هادو هما القياسات. غادي نبدا في الشرح. بسم الله. عندي الكتفين 40 سنتيمتر، قسمتها على 22 سنتيمتر. عندي الرقبة تاع الخلف 8 على 2 سنتيمتر، هوت ب3 سنتيمتر. عندي طول الصدر 28 سنتيمتر، طول الوسط 41، وطول الحوض 18 سنتيمتر. نبدأ بالخطوط تاع العرض. عندي دورة الصدر 28 سنتيمتر، دورة الوسط 26 سنتيمتر اللي من 28 ناقص 2 سنتيمتر، ودورة الحوض 32 سنتيمتر. عندي طول التركيز 24 سنتيمتر، والطول الكلي متر 56 زائد 4 سنتيمتر حق الخياطة. عرض جلال 54 سنتيمتر، ارتفاع من جلال تحت 5.5 سنتيمتر. فتحة الرقبة تاع الأمام فيها 20 سنتيمتر. ندير خط هكا وندخل بالتقويسة هذه، نهبط 1.2 أو 3 سنتيمتر، نقلعها من الخط تاع الكتف باش نرسم خط الكتف تاع الأمام. هذا اللون الأزرق تاع الخلف وهذا الأحمر هو تاع الأمام. ندخل ب1.5 سنتيمتر للأمام ونرسم التركيز، والباقي نفس القياسات الأمام والخلف. التحتية تاني كيف كيف، هذه التحتية والفوقية تاني كيف كيف، يتفصلوا في نفس القياسات. هذه عندي هنايا طول الكم، هي بغات مولاتها trois quarts، طوله 48 سنتيمتر، طول التركيز 24 سنتيمتر. ونرسم هاد ال S هذه هنايا المسافة تجي قد هذه. عندي عند المعصم 22 سنتيمتر، هذا هو. راني مطبقة هنايا للأمام مع التحتية، التحتية مع الفوقية، وهنايا الخلف مع الفوقية. هذه التحتية وهذه الفوقية. هنا راني فصلت هذا تاع الأمام اللي تجي كما قلت لكم تجي محلولة منه، والخلف هذا هو يجي مبلع منه، من هاد الجهة يجي مبلع، ومنا نقصو يجي نفس القياس ما نزيدو والو.